بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ ربی واتوب الیہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم اللہم اغفر لی ذنبی یا رب العالمین استغفر اللہ العظیم واتوب الیہ استغفر اللہ العظیم ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم غفار الذنوب وستار العیوب واتوب الیہ استغفر اللہ ربی وارحم اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی وارزقنی اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ واسألہ التوبة ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندك وارحمنی انك انت الغفور الرحیم اللہم انی اسألک العفو والعافیة فی الدنیا والآخرہ اللہم انی اسألک العفو والعافیة فی دینی ودنیای واہلی ومالی اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علینا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين استغفر اللہ ربی واتوب الیہ
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي ذنبي يا رب العالمين. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله. أستغفر الله ربي وارحم. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده. أستغفر الله. أستغفر الله وأسأله التوبة. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزاك اللہ خیر.